التحضير لفيديو النهارده خد مني وقت ومجهود كبير في تجهيزه وتحضيره وصياغته بالشكل ده، وده طبعا علشان اهميه الموضوع اللي هنتكلم عنه في حلقتنا النهارده، ولاننا حرفيا بقينا بنعيش في عصر شكل فيه التسويق الالكتروني او التسويق الرقمي مساحه ما عادش ينفع نتغافلها، واللي بقى مسيطر على جزء كبير من حياتنا. نقدر نقول ان الاميه في وقتنا وعصرنا الحالي هي الاميه الرقميه، وعلشان نفهم اكتر قوه وفعاليه واهميه التسويق الرقمي فخلينا نبص حوالينا ونسأل نفسنا لأي درجة بقى الانترنت بيشكل جزء كبير من حياتنا، وقد ايه بنعتمد عليه بصورة يومية. الكلام ده ما بينطبقش عليك او عليا بشكل شخصي، ولكن على معظم البشر حوالين العالم اللي بقوا بيستخدموا الانترنت بشكل غير مسبوق. لو طبقنا القاعدة التسويقية اللي بتقول إننا لازم نوجه فعالياتنا التسويقية في المكان اللي بيتواجد فيه عملائنا المحتملين بشكل أكبر، فبناء على القاعدة دي مفيش أكتر أهمية من التسويق على النطاق الرقمي أو التسويق الإلكتروني لتوجيه جهودنا وقدراتنا التسويقية عليه. أنا شريف القاضي. لو مهتم تعرف أكتر عن التسويق وعن التسويق الرقمي فاشترك في القناة وفعل زرار الجرس علشان أنت جيت للمكان والقناة المناسبة، لأن القناة هنا متخصصة بموضوعات عن التسويق والإدارة. وخليك معانا لنهاية الفيديو علشان هنتكلم في حلقتنا النهاردة عن إيه هو التسويق الرقمي، ايه هي اهميته، وايه هي اهم قنواته واهم عوامل نجاحه. انصحك تكمل معانا لنهاية الفيديو علشان هقولك على مجموعة مميزة من المصادر اللي تقدر تتعلم وتطور من خلالها قدراتك في مجال التسويق الرقمي. وبدون اي تأخير خلينا ندخل فورا في الموضوع. في البداية خلينا نعرف ايه هو التسويق الرقمي. اتكلمنا قبل كده في حلقة سابقة عن معنى ومفهوم التسويق بشكل عام، كنا عرفنا فيه ان التسويق هو عبارة عن توصيل القيمة والمنفعة للعملاء، وبناء على ده فالتسويق الرقمي او الالكتروني هو تسويق باستخدام الادوات الرقمية، او بمعنى اكتر دقة توصيل القيمة والمنفعة للعملاء باستخدام الادوات الرقمية، وفي الغالب بيعتمد على استخدام الانترنت، وهوضح ليه في الغالب مش طول الوقت كمان شوية، وده للوصول للعملاء وتحقيق النتائج المطلوبة زي تعزيز قيمة العلامة التجارية، زيادة المبيعات، الترويج لمنتج او خدمة. لازم برضو ما ننساش نأكد على نقطة مهمة، وهي ان مفهوم التسويق الرقمي او الالكتروني هو مفهوم اشمل من التسويق من خلال الانترنت، لان بعض انواع التسويق الرقمي ما بتعتمدش على وجود الانترنت من الاساس، زي التسويق من خلال الرسائل النصية والتسويق من خلال الشاشات الذكية. مهم كمان نعرف الفرق بين التسويق الكلاسيكي او التقليدي والتسويق الرقمي. التسويق الكلاسيكي بيعتمد على الوسائط والادوات التقليدية زي الادز او الاعلانات، المجلات، البريد العادي، المطبوعات، الاستندات وغيرها. اما التسويق الرقمي فبيعتمد على ادوات زي السوشيال ميديا، تسويق من خلال محركات البحث، التسويق بالمحتوى او الكونتنت ماركتينج، التسويق من خلال الايميل ماركتينج. وعشان نكون دقيقين او اكثر دقة فاحنا هنا بنتكلم فقط عن الادوات مش عن الاستراتيجيات، لان تشكيل وتكوين استراتيجية متكاملة على المستوى الرقمي موضوع بيتطلب خبرة تراكمية فعالة في مجال التسويق الرقمي. على الرغم ان مجال التسويق الرقمي هو مجال حديث نسبيا، الا انه بيشهد تطور كبير في السنوات الاخيره، والتسارع بتاعه بيفوق التوقعات والمعدلات العاديه، لدرجه ان في عشرات الملايين من المشروعات حوالين العالم بيتم التسويق ليها فقط من خلال التسويق الالكتروني، واللي بالطبع جوهرها بيعتمد على خدمات الانترنت. لما نتكلم عن التسويق الكلاسيكي مقابل التسويق الرقمي فلازم نقول انه مازال فعال بشكل منفرد، وقادر في الكثير من الحالات على انه يحقق نتائج مذهله، لكن بالمقارنه بالتسويق الرقمي اللي يعتبر اكثر فاعليه من حيث التكلفه وسرعه التنفيذ والقدره الدقيقه على قياس النتائج، لانك تقدر تبدا حمله تسويقيه ب$5 خلال 10 دقائق على منصات التواصل الاجتماعي، واللي بيسوق عليها اشهر العلامات التجاريه زي ابل وسامسونج وتسلا وامازون. ولحد هنا نكون جاوبنا الى حد ما عن السؤال الاول اللي هو ايه هو التسويق الرقمي. خلينا ننتقل لإجابة السؤال التاني اللي قلنا هنتكلم عنه في بداية الحلقة، وهو ايه هي أهمية التسويق الرقمي. نقدر نقول ان عندنا أسباب كتير هنعددهم مع بعض عشان نعرف أهمية التسويق الرقمي وليه مهم نعتمد عليه بجانب التسويق التقليدي أو الكلاسيكي. أولا التسويق الرقمي بيعتبر هو المسار الأمثل والأسهل للوصول للعملاء المحتملين، وده جاي طبعا من العدد الضخم من المستخدمين الموجودين على الإنترنت، واللي بيتقدر بحوالي 4.5 مليار مستخدم عالميا.
عالميا، يعني بنتكلم عن اكتر من نص تعداد سكان العالم بيستخدموا الانترنت بشكل يومي. الحاجه الثانيه هي ان المنافسين مش سايبين الفرصه ليك انك تفكر في خيار استخدام التسويق الرقمي، لانهم متواجدين وبقوه من خلاله، وعلشان كده لازم تكون موجود انت كمان بمنتجاتك وخدماتك في نفس النطاق ده من التسويق. سبب تاني مهم هو ان التسويق الرقمي بيمثل وبيعتبر الوسيله الفعاله للتواصل مع العملاء بشكل سريع وفعال، وكانك عايش معاهم وتقدر تاخد منهم فيدباكس سريعه ومؤثره عشان تشتغل وتعدل عليها بشكل مباشر وسريع، وده بيدي العملاء المزيد من الثقه في منتجاتك وخدماتك. لكن ده برضو ممكن يكون ضار ليك اذا تضرر العملاء، لانهم هيوصلوا تعليقاتهم السلبيه بشكل سريع وعلى نطاق واسع على القنوات المختلفه وبين دايره معارفهم. وهنا بيجي دور البزنس من خلال مفهوم خدمة العملاء. أهمية تانية للتسويق الرقمي هو إن التسويق الرقمي بيساعد في الاستهداف الدقيق عن التسويق الكلاسيكي، وده نتيجة للكم الرهيب من الداتا المتاحة والخاصة بالمستخدمين، واللي بتسهل وبدقة الوصول للشريحة المناسبة من حيث العمر والنوع والموقع، ده غير الاستهدافات التفصيلية التحليلية الأكثر دقة للعملاء المتفاعلين معاك. حاجة كمان بتزود من أهمية التسويق الرقمي وهي المرونة الفائقة في وسائل التواصل مع العملاء وإمكانية التعديل والتغيير عليها بشكل مباشر. تخيل لو طبعت فلاير دعائي وطلع فيه غلطه مطبعيه بسيطه ولكنها خربت الفلاير، هيكون انسب حل انك تعيد طباعته تاني بتكلفه اضافيه. لكن لو عملت اعلان ممول على اي منصه رقميه وفي غلطه بسيطه، هيكون التعديل عليها امر ابسط مما يمكن. كمان زي ما قلنا التسويق الرقمي على ما يبدو في غالب الاحيان ارخص من حيث التكلفه على مقدار النتائج اللي بيقدر يحققها، وده بيرجع برضو لدقه الاستهداف اللي اتكلمنا عنها من شويه. وكمان لاختلاف تكلفه اهداف الحملات، فاستهداف الوصول للعملاء فقط او التوعيه اللي هو الاويرنس بيكون اقل تكلفه من لو مولت حمله هدفها دفع المستخدمين للشراء اللي بتكون اغلى نسبيا. في حاجات تانية كتير نقدر نعتبرها من ضمن اهميه استخدام التسويق الرقمي، زي ان التسويق الرقمي بيساعد على خلق سوق وقناه توزيع جديده واللي تعتبر اكثر سهوله في ترتيبها وتكلفه انشائها، وكمان اتاحتها على مدار اليوم، واللي ببساطه بتغير من حدود الزمان والمكان. وده نابع كمان من ان حاليا معظم العملاء المحتملين بقوا بيفترضوا وجود اي بزنس اونلاين، وبيكون الانترنت اول مكان بيبحثوا فيه عن اي منتج او خدمه بيحتاجوها، خصوصا لو كانت جديده وغير تقليديه كمان بالنسبه ليهم. اخيرا بيجي جوهر واهميه التسويق الرقمي من خلال دقه البيانات المتاحه، سهوله الحصول على كل اللي بيحتاجه البيزنس من معلومات وبيانات بتساعد على تحسين المنتجات والخدمات، وكل ده بيكون سهل اتاحته من خلال تحليل بيانات وجودك على اي منصه رقميه. الجزء ده من حلقتنا قد يكون الاكثر اهميه، لاننا هنستعرض فيه ايه هي اهم قنوات التسويق الرقمي، لان التسويق الرقمي مش مجرد تسويق على قنوات التواصل الاجتماعي زي ما قلنا في البدايه، ولكن مصادر التسويق الرقمي كتير جدا ومتنوعه وعديده، هنستعرض بعضها في الكام دقيقه الجايين. هنعتمد في الجزء ده على كتاب اتراكشن للكاتبين جابرييل واينبرج وجاستن ميرز، اللي يعتبر جمعوا لينا سكيم او مانيفستو متكامل بلسته لاهم قنوات التسويق الرقمي او اللي سموها قنوات اجتذاب العملاء. اول حاجه التسويق بالتدوين او عن طريق المدونات، وده يعتبر الاسلوب التسويقي الطويل الاجل، هدفه بالاساس هو جذب العملاء الجدد وتوفير كافه المعلومات والبيانات المهمه ليهم، وده عن طريق نشر محتوى مفيد عالي الجوده في مجال اهتمامهم. وبيقدم المدونات دي كل عمالقه التسويق الرقمي زي جوجل وفيسبوك وامازون، ومؤثرين تانيين زي ريدت وبلوج سبوت ووردبريس. تاني حاجه التسويق بالمحتوى، وده يشمل كل اللي بيتم تقديمه عن طريق المحتوى من خلال القنوات التسويقيه الرقميه المختلفه، ودايما معروف في مجال الديجيتال ان الكونتنت از ذا كينج، والمحتوى طبعا يشمل كل اللي بيتم عرضه للعملاء المحتملين في صياغه مكتوبه بطريقه جذابه وشيقه ومحمسه ليهم للانتقال في مراحل اتخاذ قرارات الشراء المتتاليه بشكل فعال في اقل مده زمنيه. الحاجه اللي بعد كده تسويق عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي، وده النوع الاكثر انتشارا من انواع التسويق الرقمي، لانه اسهل واسرع وابسط انواع التسويق الرقمي. كل اللي عليك انك تنشئ صفحه او قناه او جروب وتبدا بتقديم المحتوى بتاعك اللي بيتضمن كافه المعلومات عن خدماتك ومنتجاتك ونشاطك، والشكل ده بيعتمد اكتر على العنصر المرئي من الاعلان باستخدام عناصر الصوره والفيديو القصير اللي هي اكتر الانواع جذبا للمشاهده والاهتمام بمتابعتها. التحفظ الاهم على التسويق عن طريق السوشيال ميديا
الحقيقه هو انه في الغالب نظرا لضخامه عدد الصفحات والجروبات والقنوات والوصول الغير ممول صعب جدا، لان المنصات دي بتعتمد خوارزمياتها اكتر على دعم المحتوى المختلف مع ميل طبيعي لدعم الشكل الممول من المحتوى المقدم عن طريقهم، وده سبب ان تكاليف الانشاء مجانيه بالكامل، وده بيصعب طبعا من مهمه اي مقدم محتوى من خلال مواقع التواصل الاجتماعي اللي محتاج يستخدم كل الاستراتيجيات لتزويد فرص وصول وتفاعل المستخدمين مع المحتوى الغير ممول. النوع اللي بعد كده التسويق عن طريق الاعلانات المدفوعه عبر الانترنت ومن خلال بعض منصات التواصل الاجتماعي. في البدايه خلينا لازم نفرق بين الاعلانات المدفوعه عن الانترنت والمعروفه بالديسبلاي اد، ودي اللي بنقابلها على المواقع والتطبيقات المختلفه اللي اشهر مثال ليها جوجل ديسبلاي ادز، وبين الاعلانات على مواقع التواصل الاجتماعي، فدي الاعلانات اللي بنشوفها على مواقع التواصل الاجتماعي المختلفه زي تطبيقات شركه ميتا، فيسبوك وانستجرام، او تطبيقات جوجل زي يوتيوب، وبعض التطبيقات الثانيه زي سناب شات، تويتر وتيك توك ولينكد ان، واللي بقت العلامات التجاريه العملاقه اللي بتخصص جزء كبير من ميزانيتها التسويقيه لاستخدامه من خلاله. طبعا بتعتمد كل علامه على المنصات الاكثر رواجا وقبولا لعملائهم، واللي بيفضلوا يتابعوا عليها الجديد اللي بيقدموه ليهم عن منتجاتهم وخدماتهم. النوع اللي بعد كده التسويق بالعمولة، هو باختصار نوع التسويق اللي بيعتمد فيه أصحاب المنتجات والخدمات لتخصيص جانب من هوامش أرباحهم للمسوقين من عملائهم، وأحيانا بيكونوا مش من عملائهم اللي بيعتبروا ممثلين غير رسميين بيسوقوا لهم بشكل غير مباشر، والنوع ده من التسويق بيعتمد بشكل جوهري على مفهوم الوورد اوف ماوث. النوع اللي بعد كده التسويق بالبريد الالكتروني او الايميل ماركتنج، اللي بيعتقد الكثير من المسوقين انه واحده من التقنيات التسويق الرقميه القديمه اللي بيصنفوها احيانا انها اوت ديتد، وانها كانت التقنيه المناسبه لبدايه الالفينيات، لكن حاليا مع التغول اللي حصل في عالم التسويق الرقمي ممكن تكون تراجعت في الاهميه عن غيرها من فروع التسويق الاخرى زي التسويق على منصات التواصل الاجتماعي والتسويق اعتمادا على محركات البحث. لكن النظره دي نقدر نقول انها قاصره الى حد ما او قاصره نسبيا، لان عندنا 5 اسباب تخلينا نقول ان الايميل ماركتنج لسه فعال لحد النهارده. اولا بعض الاحصائيات بتقول ان 92% من المستخدمين لسه بيستخدموا الايميل، 61 منهم بيستخدموا بمعدل يومي، والعائد كمان على الاستثمار في الايميل هو ضمن الاعلى في العوائد الرقميه بمعدل 3800%، بمعنى قدام كل دولار بتصرفه مردود 38 دولار، ولسه الايميل اقوى 40 مره في الاستحواذ على العملاء الجدد مقابل فيسبوك وانستجرام. ثانيا بيعتمد التسويق عن طريق الايميل عن خلق علاقه مع العملاء بشكل مباشر وبتحسهم على اتخاذ قرار بشكل اكثر عقلانيه. ثالث حاجه تعتبر لسته ايميلات العملاء من ضمن اهم الاصول الخاصه بالشركه لجني الارباح. الحاجه الرابعه كمان يعتبر الايميل من اكثر الوسائل الامنه واللي ذات مصداقيه لدى العملاء، تتضمن مقدره على الاحتفاظ بالعملاء بشكل اعلى عن باقي المنصات الرقميه. خامسا معدل استجابه العملاء للايميل بيكون اكثر تاثيرا في حجم مشترياتهم وربحيه المنتجات والخدمات اللي بيشتروها. ممكن تحس بمدى التاثير اللي بتعتمد عليه الشركات في استخدام الايميل بقياس عدد الايميلات اللي بتستقبلها يوم عروض الجمعه البيضاء للقوائم البريديه اللي انت مشترك فيها، علشان تدرك وتتاكد من مدى اعتماديه الشركات حتى يومنا ده على الايميل في التسويق الرقمي، واللي بالتاكيد بيعمل كجزء متكامل من ضمن عناصر مترابطه ومتكامله من التسويق الرقمي. النوع اللي بعد كده التسويق عن طريق محركات البحث والمعروف بالاس اي او، واللي كنا اتكلمنا عنه بحلقه مكامله وبالتفصيل تقدروا تشوفوها من علامه الاي اللي هتظهر لكم مع الفيديو لو حابين تفهموه بشكل اكتر. لكن باختصار نقدر نعرفه ان نوع من التسويق اللي بتعتمد فيه الشركات على التسويق منتجاتها وخدماتها من خلال الاعتماد على بحوث مواقع للبحث، طبعا بيجي على راسها موقع جوجل كاكبر موقع بحثي على الانترنت. هنا التسويق بيعتمد بشكل اكبر على مفهوم الكلمات المفتاحيه او الكي ووردز. النوع اللي بعد كده التسويق عن طريق المؤثرين، والنوع ده من التسويق فعال جدا خصوصا لو تم صياغته بشكل جيد، وده لان المؤثرين على مواقع التواصل بيتابعهم الالاف واحيانا الملايين من المتابعين، واللي بيمثلوا كوميونتي مناسب بتقدر من خلاله العلامات التجاريه انها تختار الشريحه النوعيه المستهدفه وتحدد الرسائل المناسبه ليهم. ده غير طبعا مقدار المصداقيه المتوقعه لو قدر المؤثر يصيغ التسويق بشكل تلقائي وطبيعي غير مصطنع، وده بيعزز كتير من نجاح النوع ده من التسويق، طبعا مع التأكيد على صياغة آلية متناسبة لقياس نتائج نجاح الحملات التسويقية
اخيرا وفي ختام حلقتنا الجزء اللي وعدتكم بيه من بدايه الفيديو، واللي هي اهم مصادر التسويق الرقمي، واللي هسيب لكم كل الروابط في الوصف اسفل الفيديو لو بتتفرجوا على اليوتيوب، والتعليقات الاولى في فيسبوك، واللي هعرفكم فيه عن بعض واهم المصادر اللي ممكن تعتمدوا عليها في تعلم التسويق الرقمي واللي استفدت منها بشكل شخصي. وطبعا لازم اكد على ان كل شخص لازم يحدد المرحله والكورس المتناسب معاه والمسار اللي محتاج يتطور فيه. الحاجه المهمه اني حاولت اجمع اكبر قدر من المصادر المجانيه، ولكن هتلاقوا بعضها بمقابل مادي، والانترنت طبعا غني بالمصادر المجانيه. اول مصدر هو من جوجل، وهو كورس مبادئ التسويق الرقمي، واللي بيعتبر واحد من ضمن عشرات الكورسز اللي بتقدمها جوجل من خلال منصة ليرن ديجيتال ويز جوجل، واللي انصحكم تمروا عليها كلها وتختاروا منها الكورس الانسب ليكم. الكورس الثاني اللي بنصح بيه اي حد مهتم يتعلم ديجيتال ماركتنج هو الانباوند ماركتنج من اكاديميه هاب سبوت، واللي بيأهل الدارس للحصول على شهاده معتمده من موقع هاب سبوت بتمكنه من مفهوم الانباوند ماركتنج اللي بيتضمن طبعا كل ما يخص التسويق الرقمي. كمان بنصح بكورس الكونتنت ماركتنج على نفس منصه هوت سبوت. هوت سويت اكاديمي كمان عندها كورسين مميزين جدا في مجال التسويق الرقمي، وهم سوشيال ميديا تريننج وادفانسد سوشيال ادفرتايزنج تريننج. نروح بعد كده على كومبليت ديجيتال ماركتنج كورس على منصه يوديمي، واللي هتلاقوا عليه عروض قويه بقيمه رمزيه معظم اوقات السنه بتوصل تقريبا لخصومات حد 90%. على منصه لينكد ان ليرنينج في مسار متكامل لتعليم الديجيتال ماركتنج، ماستر ديجيتال ماركتنج، عليه مجموعه متكامله من الكورسات الخاصه بالديجيتال ماركتنج. اشتراك المنصة شهري، وممكن تستفيدوا بشهر كامل مجانا في بداية اشتراككم. مصادر تانية زي مدونة باكلينيكو لبراين دين، ومدونة نيل باتال، ومدونة موقع موز، لو كنتم مهتمين اكتر بمتابعة احدث موضوعات عن السيرش انجن اوبتمايزيشن. ما ننساش كمان منحة اوداسيتي للتسويق الرقمي، والمعتمدة من وزارة الاتصالات المصرية المجانية، والمؤهلة بشكل كامل لسوق العمل في مجال التسويق الرقمي. اخيرا برشح لكم الديجيتال ماركتنج سبيشاليزيشن من جامعه إلينوي، والمقدم بالتعاون مع موقع كورسيرا، واللي تقدروا تستفيدوا منه بشكل مجاني متكامل. لحد هنا خلصت حلقتنا. لو مهتمين تعرفوا اكتر عن التسويق وعن مجالاته المختلفة وتطبيقاته في كافة النواحي، اشتركوا في القناة علشان تتابعوا احدث الفيديوهات اللي بنتكلم فيها دايما عن التسويق وعن التسويق الرقمي. وطبعا تعليقاتكم واقتراحاتكم جزء من مساعدتنا على انتشار وتطوير المحتوى. واخيرا لو عجبكم الفيديو لايك وشير للحلقة، وفعلوا زرار الجرس علشان تكونوا اول حد يوصل له الفيديوهات والموضوعات الجديدة. وتابعوا كل جديد على هاشتاج الكبسولة التسويقية، وأراكم على خير في حلقة جديدة، والسلام عليكم.